تصريح ديال وليد الركراكي في الندوة الصحفية على اختيار ابراهيم دياز للمنتخب المغربي. قال له انه تحدث مع اللاعب كي كان يلعب في اي سي ميلان، واللاعب عطاهم الكلمة ديالو باش انه يلعب مع المنتخب المغربي. الاعلان على هذا الاختيار بحكم ان اللاعب كان يترقب باش انه ينتقل لريال مدريد، وكان يفكر انه ربما على حساب ما جاء في تصريح وليد الركراكي، قال انه ربما هذا اختيار المغرب يأثر على الانتقال ديالو لريال مدريد. هادشي اللي كان تأجيل يعني الالتحاق اللاعب بالمنتخب المغربي الى شهر مارس. وكيشتو معنا قال لهم انني فرحان، وليد الركراكي عبر على الفرحة ديالو ابراهيم دياز، وقال لهم يعني خص انه فرحان عنده لاعب في ريال مدريد وكيمثل المنتخب المغربي. معنا حضور الصحافة الاسبانية اللي كانت حاضره الندوة الصحفية اللي تحدثوا على ابراهيم دياز كامكانيه المشاركة ديالو في الاولمبياد باريس.